السلام عليكم مشاهدين ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغيت نشارك معكم هاد الخريجه خرجتها هاد الجريده هادي اسمها فيلا هاريس، راه جات اون فاس اوتيل طريقه نتوما كتشوفوا الفندق اون فاس ديالها، والشارع الرئيسي الجهه ديال مالاباطا. يعني ما عندكم فين تسلفوا، ها البحر قدامكم وكلشي قريب ليله. اسمها فيلا هاريس. الناس ديال طنجة راه كيعرفوها اكيد وكيمشيو ليها. يعني بغيت نعرفكم بها الناس اللي ما كيعرفوهاش ولا لا ما جاوش اللي ما جاوش ليها. يعني انسان لما لا انسان الا هبط لطنجة يدوز لهاد البلاصه هادي، راه غزاله. جريده كبيره، واحد المساحه ديالها كبيره تبارك الله ما شاء الله زعما كتشوفوا، مليئه بالورود والاشجار. هاد الدخله ديالها نتوما كتشوفوا كيف ما كتشوفوا. يعني ما عندكم فين تسلفوا، قريبه للبحر، قريبه للاوتيل، قريبه للفندق ديال موفيل بيك. تبارك الله، ما عندي ما نقول لك، فيها الالعاب، فيها بزاف الحاجات مزيونين، ترفيهيه. و يعني انسان لما لا يدي ولادو ليله ويلعبوا تما. راه كاين الالعاب اللي هما يعني بالفلوس، كاين الالعاب اللي هما غراتويت ديال الدوله. وصراحه الالعاب مزيونين تما. و غزاله ما عندي ما نقول لكم. بلا ما نزيد نشهيكم فيها. اللي هبط للشمال لطنجة ضروري يزور هاد البلاصه هادي، راه غزاله، راه تعجبكم بزاف. ومزيونه يعني للرياضه، يسلي يمشي في الصباح، يمشي يتريض فيها لما لا يعني غزاله ما نقول لكم وصافي. وكنتمنى تعجبكم هذا الفيديو هذا. هانتوما كتشوفوا الاشجار وكان شويه الريح، الجو مزيون الصراحه مشمش. الدنيا غزاله تما. فيها كاين القهاوي اللي كافي حداها، يعني انسان فين ياكل فين يعني عطا الله، يعني ما كل شيء تما، يعني كل شيء مشي عول يعني على كل شيء تما. الماكله كاين فين يلعبوا العيال، كاين فين الا بغيتي تريض، سواء اللي بغى شي حاجه راه في ديك الجرده كل شيء موجود. يعني عندهم داك الشيء غزال تبارك الله تما. الدنيا نقيه وما عندي ما نقول لك، النقاوه 100%. واشكال الورود، المهم تما انسان يرتاح النفسيه ديالو بزاف بزاف، سورتو لا تريض مع الخضوريه، تنسى الهموم، تنسى كل شيء، ترمي موراك كل شيء. اذا جيتي تما يعني حتى النفسيه ديالك ترتاح وترجع واحد. ترجع 100%، ماشي حتى 50%. يعني الا كنتي جيتي معصبه او لا، يعني كل واحد وكيفاش، ولكن الا جلستي تما وعملتي بزاف الحاجات، تريضتي ولعبتي وتما كاين الاماكن د الرياضه، يعني النفسيه ديالك غترجع 100%، غترجع جديده اولا جديده ولا. المهم ما عندي ما نقول لكم، السلام. راه كيجيو العائلات تما، يعني كيجيبوا الغدا ديالهم، كيجيو العائلات مجموعين. اللي عنده العيد ميلاد كيمشي تما يعدلوا، عرفتي واحد الاجواء غزاله ما عندي ما نقول لكم، السلام. بزاف شفنا تما الناس كيعدلوا العيد ميلادات، كيتغداو كيعملوا الميريندات، عرفتي. غزاله. كاين اللي كيتمشى بلي بيسيكليت، يعني المهم فيها الطريق، فيها المساحه يعني ديال لي بيسيكليت. انتما كتشوفوا على ديكوراسيون ديال الورد، الصراحه عجبني بزاف. دنيا غزاله. À Tanger,
J'ai d'abord vu la ville semblant narguer l'Espagne, accrochée comme un cil aux yeux de la montagne. À Tanger, j'ai vu cette lumière qui ne faiblit jamais, qui jaillit de la mer pour inventer l'été. À Tanger, j'ai marché dans les rues et ma tête était claire au milieu des cohues et des parfums amers. À Tanger, j'ai vu le regard d'aigle de ce peuple vaillant, enfanté par des siècles de mélange et de sang. À Tanger, à Tanger, j'ai goûté la tiédeur du tout petit matin dans la brume qui meurt en perles sur les mains. À Tanger, j'ai entendu l'appel qui déchire la nuit comme un souffle du ciel sur la ville endormie. À Tanger, j'ai pensé à Matisse, Burroughs et Delacroix, aux heures qui tarissent et ne reviennent pas. À Tanger, j'ai vu ma solitude dans le miroir du temps, dans l'illusion du sud, dans les transes du vent. À Tanger, هانتوما كتشوفوا المشكل ديالي دابا غادي كنمشي بحالي. دابا كنصحكم تجيو هاد الرياضة هذا غزال الصراحة. ودابا نوريكم بقى لي دابا نوريكم غير بلاصة الألعاب، وكنشكركم بزاف، وإلى اللقاء فيديو جديد.